نحن رانا كما قلت لك، وزارة الشباب والرياضة مش تسبح في ملكوتها الخاص. نحن في دوله، والدولة لها توجهات، ومن توجهات الدولة هو البحث في الشيء المضروب والبحث في ما يعبر عنه، ما نحبش نقول الكلمه. ثم ناس اللي راهو قاعدة تمارس في مهامها وهي مش diplômée، وهذا نعرفوه امور به. زاد في نفس الاطار، كيف عبد يرى انه عنده زميل ويشك فيه وكذا، ينجم حتى على الرقم الاخضر يقول راهو فلان، بربي ثبت وانتهى. donc نجموا الالية هذه نستعملوها، على خاطر ها باش نزيد نقول لك مسالة اخرى. وزارة الشباب والرياضة والشباب بصفة خاصة كان، فهمتني، من المسائل اللي لها اعتبار خاص بالنسبة لتيارات سياسية معينه. يعني التيارات هذه miser sur la jeunesse. وقع عليه اذا كان تو وزارة الشباب والرياضة بصفة واللي قاعدة معناتها on est en train de cibler aussi bien le ministre que le ministère لغاية في نفس يعقوب، خاطر c'est un ministère stratégique، على خاطر la jeunesse خزان انتخابي. هذه هي، وهذه ما نغطيوش عين الشمس بالغربال. donc اذا كان depuis 2011 دخلوا برشا عباد، on est sûr que العباد هذوما يا ماهوش diplômés يا ثم شك مقدوح في الدبلوم هذا، على خاطر ثم علاش، وعلى خاطر كان ثم نية لتعويم هذه الوزارة وياخذ بقعة غيره وكذا، وهو ما ماهوش مؤهل للمسألة هذه. mis à part الضرر لازم يرجع اللي خذاه، فهمني، وماهوش عمل منجز، ما نعتبروش لهنا عمل منجز. و